انت فاكر انا عرفتك ازاي فجأة كده؟ اسلام الشاعر. في اللونج بتاع لوميا بتاع دبي. وايجي جاب مم. ده مثال يقول ان القطاع السكني في العاصمه ده قوي جدا. امال انت ليه بتقول ان العقار ممكن يخسر؟ العقار ممكن يخسر ويخسر ويخسر انت اللي كنت ناوي تعمل ده ولا هي خالص؟ بالصدفة؟ والله يا محمد، والله يا محمد، بص، انا كل اللي بعمله في حياتي ان انا بشتغل وبيتي بس. النصيحه اللي بقدمها لكل واحد هو دخل وعايز يكمل وحابب المجال، ما تخشش عشان فلوسه. ونفسي ان البرنامج يبقى الناس بتحب تسمعه على طول. عايز اقول لك على حاجه مش يبقى في حاله من الملل بس. معانا حلقه من الحلقات المهمه جدا النهارده، حلقه لشخص عزيز على قلبي، الله يخليك. اسلام الشاعر. ازيك يا اسلام؟ الحمد لله. عامل ايه؟ الحمد لله. حضرت كل المقدمات، ما عرفتش اقول يا غير ان انا بحبك. ولا اي مقدمات رقم خالص. واحد في الظهور يا باشا، هو اسمي بس وخلاص. نجم ريل استيت. الله يخليك، الله يخليك. قول لي بقى اسلام، الناس تحب تعرف عنك ايه؟ عرف لنا نفسك كده. والله يا محمد، يعني انا خريج كليه تجاره جامعه عين شمس، من عيله مبسوطه جدا في الشرقيه. الحمد لله. الشرقيه؟ يعني انا اصلا من الشرقيه. فلاحين يعني؟ فلاحين يا باشا. من المنوفيه انا. حاجه حلو قوي، جيران. والعيله بتاعتي كلها المجال بتاعها مختص بقى بالمزارع والدواجن والاراضي الزراعيه عندكم عجول؟ كل حاجه. ايه اللي دخلك ايه اللي رماك ما علينا؟ انا خدت سكه تانية خالص بصراحه. ايه بقى عملت ايه؟ يعني سافرت امريكا وبرضه كنت اشتغلت في ايجيبت اير، برضه قعدت فيها يعني فتره كبيره، بس كنت باخد اجازه بدون مرتب. ما كنتش بحب الشغل في الحكومه. اشتغل ايه في ايجيبت ايه؟ كنت ماسك التامين الجوي الخاص بالرحلات الجويه. الحمد لله. كان يعني ده كان منصب حلو جدا، ووصلت له برضه مش بالساهل، بس برضه ما كانش هو ده. ما كنتش عايز الحياه تبقى هنا. سافرت بره، قعدت في امريكا حوالي 4 سنين او 5 سنين. ليه اشمعنى امريكا؟ يعني ليه ما رحتش اي حته؟ امريكا كنت عايز اروحها لان انا كنت بسافر يعني اصلا رحلات ليها وانا في ايجيبت. فكنت شايف ان امريكا تقدر تحقق فيها اللي انت عايزه. بلد الاحلام يعني. لا، هتعرف تحقق يعني لو اشتغلت واجتهدت هتقدر انك توصل ليه. امال ايه اللي رجعك؟ عشان ما كانش برضو هو ده السقف. هي كانت بس زي بقول لك ايه، مرحله انت عايز توصل لها عشان تكمل الباقي. لان هي هتقدر انت تاخد منها فلوس كتير، فتعمل منها فلوس، فتبتدي بيها بقى اللي انت عايزه. عندك كذا سجل تجاري، ليه بتهرب من الضرايب ولا ايه؟ لا لا خالص. انا عندي اكتر من شركه، بس بحاول دايما. معاك شركاء مختلفين يعني؟ معايا بس ده مش بيعمل كونفليكت معايا، بس انا ما بعمل يعني. بس هم يعني هم برضو ما بيبقوش يعني. مش كل الناس عارفه. هي بتبقى كل الناس مفكره ان دي شركه ودي شركه. لا مش فاهم. يعني انا دلوقتي عايز اشارك اسلام في حاجه مثلا، هنفتح سجل تجاري ونعمل شركه؟ لا، مش هتبقى سهله. ليه؟ يعني لان الشراكه دايما بتجيب مشاكل. لا انا عايز اعرف ليه اسلام اصلا ما حطش الشركه الاساسيه؟ لا، الشركه اللي ان شاء الله هتبقى الاساسيه ان شاء الله هتظهر يناير 2025. اشمعنى يعني الاربع شركات بتوعك دول او اللي انت شريك فيهم دول بينسبوا لك ايه؟ هتعمل شركه جديده؟ هم شغالين. لا انا عايز افهم الكونسبت. يعني ليه انت عندك شركات انا كتير؟ كنت عايز اوصل لنقطه ان يبقى في شركه عامله حاله كبيره في السوق. ايه اسامي الاربع شركات ايه؟ لا، هم 3 شركات. عن مارير هيرو، وعندك BMK انا وبيتر ممدوح. مارير هيرو برضو انا وبيتر. والشعر دي خاصه بي انا بس. فهمت. في شركه ان شاء الله جايه باذن الله، دي هغير فيها مفهوم السوق والتسويق تماما في مصر. طب عايز تقول لنا عنها حاجه؟ يعني ادينا بقى بريف عنها. دي ان شاء الله دي هتكون ولا نعمل معاك لقاء تاني يناير ان شاء الله؟ ماشي. مش عايز تتكلم عنها يعني. بس دي يعني هتعمل حاجه كبيره. كان انت عندك مشاكل مع الدوله بقى، وعايز تنظيم للدوله بشكل مختلف كده عن القطاع التجاري والقطاع العقاري؟ لا، هو مش مشاكل مع الدوله. قول لي بقى. لا، هو زي يعني قول لي لاصحابك هنا في الكاميرا عشان يعني ايه انت اللي بتقول. هقول لك على حاجه يا محمد. انت مثلا واحد طب صوتك هدي كده عشان قلنا الدوله. لا خالص. ماشي. انت عندك شغل وعندك شركتك في دبي. لما بتروح هناك بتحس ايه؟ بتحس ان في فرق، ان في نظام احنا محتاجينه هنا. يعني النظام انت عايز توجده ما بين الشركات ولا ما بين الافراد؟ لا، ان الدوله بتحاسب المطور.
لا بس لو المطور مثلا ما سلمش في الميعاد، مم. لو المطور ما التزمش ببنود العقد اللي موجوده مع العميل، ما يبقاش الموضوع. يعني انت كده بتقول ان الدولة متقاعسة. لا خالص، مش ما قصه متقاعسه، بس الدوله اخر فتره هي هتعمل ايه ولا ايه ولا ايه في التنميه اللي بتشهدها الدوله، اه ما بين عاصمه، ما بين طب ساحل، ما اقترح بين ممكن مدن نقترح جديده. يعني انت عندك اقتراح ممكن تقدمه ايه زي ال- زي ال- ينظم القطاع زي التجاري؟ اللي بيتعمل في الامارات، ان الدوله بتضمن للمستثمر اللي بيجي من بره انه يستثمر، مهم. زي حساب الضمان اللي بيبقى موجود في الامارات، اه زيه كده. مم. يقدر مثلا، مثال بسيط، عزيزي لما اتاخر في اي مشروع، انا مم. اعرف عملاء اشترت فيه، خدوا تعويضات، التعويضات اللي خدوها بتمن الوحده، مم. بس مش كلهم. بس عدد كبير جدا. مم. فبتلاقي دايما ده بيحسس دايما المستثمر انا فاهم بالامان. انت دايما وبرضه بتبقى تفكر ان انت عايز بلدك او تحط بلدك في نفس البلاد اللي احنا مش بتقارن اقل منهم، الاستثمار. يعني طبعا هو الانفنتوري بتاع دبي كله اصلا ما يجيش 10%. 10% من السوق المصري. طب ايه اللي انت شايفه في البروكر دلوقتي ممكن تديهم نصيحة، او انت شايف ان هو ممكن يتطور كشركات بروكر يعني؟ من اللي المفروض يتعمل عشان خاطر الموضوع ان بقى اي حد ممكن يشتغل بروكر، اه ان لازم يبقى فيه برضو اكاديميه او اللايسنس يعني. كليه، زي امريكا او زي برضو ال الامارات، لما بيكون اي حد بيشتغل في المجال ده بيبقى معاه رخصه. مم. لكن ان اي حد هيدخل يشتغل ويبتدي يكلم عميل ويبتدي يدي معلومات مغلوطه عن استثمار، فيبتدي عميل يحط شقه عمره بناء على كلام شخص، مم. هو الشخص ده ولا دارس ولا مر مثلا بمراحل اهلته ان هو، يعني انا وانت مثلا او غيرنا قعدنا سنين، يعني مثلا قعدنا مثلا، يعني مش هنقول ان الخبره بتاعتنا مثلا اكتر من 10 سنين، ولكن احنا بنلعب في 7 8 سنين كخبره. فشوفنا ومرينا ببعاد كتير وظروف كتير، كانت هي دي ايوه يعني علمتنا. يعني انت عايز تقول ان دلوقتي الريل استيت بقى يدخلوا اللي ملوش شغلانه. اه طبعا. يعني دي تصريح صريح. اه طبعا. طيب انت ازاي تنظمها دي؟ وانا اصلا النهارده شايف ان صاحبي اشتغل سنه ولا 3 شهور وراكب عربيه انا كنت بحلم بيها. ليه ما اخش ريل استيت؟ خش. انت هتعمل لي ايه بقى؟ ما هو هنا بقى فين دور الدوله، ان ايه علاقه المفروض، الدوله ما بالموضوع؟ هو هي الدوله انا يبقى هتعمل؟ معايا انت لسه رخصه. قايل بتقول انا دلوقتي حلو، اهو ما هو انا يبقى الدوله معايا هتعمل ايه رخصه. ولا ايه؟ حلو، ما هو خلاص بقى، ما كفايه لحد كده. يعني ايه؟ مش فاهم. يعني انت يكون معاك رخصه، وانا كمان يكون معايا رخصه لمزاوله المهنه دي، ونعدي بامتحانات واختبارات، سواء في كليه او في اكاديميه، ان ما ينفعش يزاول المهنه دي غير اللي معاه رخصه. مش دي مهنه مم. مؤثره في السوق طبعا وفي الاقتصاد المصري، قطاع كبير طبعا. ومش بتدخل ارقام كبيره لخزنه الدوله، اه ما بين بيع لاراضي، ما بين مشروعات، ما بين حاجات كتير. مم. طيب، يبقى الشخص اللي يستاهل انه يشتغل في السوق العقاري المصري هو الشخص اللي يدرس ويبقى معاه رخصة، سواء انا او انت او اي حد. طيب خلينا بقى نرجع للبيرسونال، يعني ارجع ورا شويه كده. ايه راجعين المكان ورا. اللي في مصر بيغير مودك؟ النيل. اشمعنى؟ اروح اخد مركب كده على النيل واقعد. اشمعنى بتروح انت ومين؟ بروح ساعات انا ومراتي، مم. وساعات انا لوحدي. النيل بيفكرك في ايه، ولا هو اللي بيمتص النيل المشاكل ولا؟ النيل بيفكرني بايام زمان، يعني بيخرجني شويه من الحياه اللي هي بتاعت الفيلا بقى ام 30 مليون، الشقه اللي ب 10 مليون، مم. الفيلا اللي في الساحل اللي ب 70 مليون. فبروح اخد مركب شراعي كده. ما بتنزلش الشرقيه تقعد في الغيط؟ بنزل الشرقيه، ده بنزل ما عادي. بيمتعكش اكتر من عادي، النيل؟ لا عادي طبعا. طبعا، بس بحب النيل اكتر يعني بصراحه. كلمنا هدوء. عن تجربتك في الريل استيت. يعني انا حاسس ان هي تجربه يعني فجاه كده. انت فاكر انا عرفتك ازاي؟ فجاه كده اسلام الشاعر، اسلام الشاعر. انت اللي كنت ناوي تعمل ده ولا هي خالص والله يا بالصدفه؟ محمد، والله يا محمد، بص، انا كل اللي بعمله في حياتي ان انا بشتغل وبيتي وبس. يعني انا يمكن انا مش مرفه، في ناس كتير مفكره ان اسلام بيسافر كتير وبيروح هنا وبيروح هنا. انا كل اللي بعمله في حياتي ان انا بشوف الناس اللي شغاله معايا في الشركه، مم. بحاول دايما اشوف ايه اي حاجه ناقصه في الشركه واعملها، وده دوري. يعني تقدر تقول ان انا ببقى شغال كل يوم 14 ساعه، نفسي اجز والله. والله كلنا نفسنا نركز. نفسي اجز بصراحه يعني. آه، لا، نفسي اجز اجازه اللي هو انا قافل تليفوني وخلاص، انا بره الخدمه يعني. طب ما تنصح كده السيلز ازاي عظمه ينشف؟ عظمه ينشف. بص، الشغلانه النهارده عدد البروكرز فيها
اعتقد ان احنا وصلنا ل4 مليون. ياه! اه لأ مش للدرجة دي. لا وصلنا. يعني وصلنا وصلنا. أنت عدّيتهم؟ لا لأ، ده رقم مُبالغ مش فيه ما أظن. عددهم، لا وصلنا. وصلنا والله. بس مين اللي بيأثّر، يعني بيأثّر 5% منهم اللي بيبيعوا، يعني و5% منهم اللي شاطرين وجامدين. فالنصيحة اللي بقدمها لكل واحد هو دخل وعايز يكمل وحابب المجال، ما تخشش عشان فلوسه، خش عشان تبقى قوي فيه، والفلوس كده كده جايه. مفيش فلوس هتيجي لسيلز ضعيف. أنت مذاكر كويس. بدأت من تحت الصفر في العقارات، إزاي وصلت للي أنت فيه؟ شغل وانزل على ارض الواقع واصور الشركات الكويسه وانزل واتعب والعميل يشوفني متمرمط باستمرار. بس؟ مش ما هينفع فيش ان انا واسطة، اقعد في ما فيش المكتب. فلوس من الشرقية جات لا هنا، جات خالص هنا. أمّال خالص. رُحت أمريكا إزاي؟ عادي أنت كده بقى بُص عادي، ده قدّام التذكره. الكاميرا لا عادي والدنيا خالص، ده التذكره خربانة، كانت ساعتها فاهم؟ بكام؟ يعني مش قصه بكام؟ يعني. هي بكام كام دلوقتي يعني؟ ب$2000؟ يعني يعني هي أنت كنت تذكره رايحة امريكا ما كانتش قصه ب$300. يعني. عادي جدا. إيه إيه اللي عادي؟ لأ، ما أنت أكيد في حبيبي سَندة، حبيبي إحنا عايزين نعرف السَندة. لما انا جيت اشتغلت في امريكا اتبهدلت واشتغلت زي اي واحد بيتعب في بدايه ما حياته. عملتش خميرة يعني، يعني الشركة بتاعتك مش مثلًا قصه السنتين خميره. اللي فاتوا دول مم. واصلة الرقم كام في المبيعات؟ لا حلوة الحمد دي، لله. لا الحمد لله رقم حلو ما جدا. إحنا عايزين نعرفه. مش خايف تقوله؟ مش من قصه الضرايب، ما خايف، بتدفعش لا ضرايب والّا خالص، إيه؟ لا لأ، أنا عايز بدفع أعرفه. بدفع كل حاجه. ضرايب للدوله بتاخدها تالت ومتلت. يعني مثلًا أنا عارف إن أنت متكرّم في كذا شركة، الحمد لله. بس إيه بلاش السؤال ده عشان في ناس ما بتحبش تقوله عشان الحسد. إيه أكتر شركة أنت بايع معاها وعملت رقم إيه؟ اكتر شركه يعني كان اخرهم ايه طيب؟ قُل أنت يعني في العاصمه ولا أنت فين؟ قُل، أنا عارف إن شركات كتير وبسم الله ما شاء الله بيع ولا حرج، مش قصه كده 6 والله فروع في خالص. مبنى لا على واحد، فكره مالك اكتر يا عم؟ اكتر واحد واضح وصريح والحمد لله قلبه ميت يعني. طيب قُل لنا. يعني كان اعتقد ان ممكن مثلا في السنه دي بس، في السنه دي اللي هي إمم. 2024 اعتقد هتبقى تطوير مصر في أنهي مشروع؟ في كله. يعني تطوير مصر أنت top كله performance. احنا بايعين الحمد لله يعني اللهم لك الحمد باكتر من 250 مليون. حلو جدًا. إيه رأيك بقى في مطورين العاصمة؟ وليه العاصمة نايمة؟ العاصمه شغاله جدا في القطاع السكني. إمم. يعني أُمّال ليه مش حاسين بنفس اللي إحنا كنا حاسين فيه لا من سنتين؟ لا في اللونج بتاع لوميا بتاع دبي وايجي جاب إمم. ده مثال يقول ان القطاع السكني في العاصمه ده قوي جدا. إمم. لكن لما ندخل بقى على منطقه الداون تاون على الابراج هنلاقي الدنيا هاديه. طب ليه هاديه؟ أيوه. لان العميل عارف ان المشروعات دي بتبيع بقالها مثلا 5 سنين. إمم. فهو هنلاقي مثلا شركتين او 3 يعني انشاءاتها واضحه إمم. وباينه. وهنلاقي في شركات للاسف الشديد ما عدوش الدور الرابع والخامس. إمم. طب انت 5 سنين طارح مشروعك ما وصلتش للدور الرابع والخامس. طب العميل، ما هو العميل خايف. إمم. لكن هنلاقي في بعض الشركات هنلاقيهم شغالين في يعني انشاءات بشكل حلو جدا وشغالين في. اما بقى ما هو خلف الابراج في منطقه الداون تاون بقى يعني هنقدر نقول مثلا 10% منهم اللي كويسين. إمم. طب وال90% التانيين فين؟ طب بناءً على إيه ممكن يعني نحس الإحساس اللي هو بتاع زمان ده، بتاع العاصمة الإدارية وإن هي حلم الدولة وإن هي هتبقى ترندي تاني يعني؟ يعني هو كل الترند دلوقتي رايح لراس الحكمة، ما عندناش اختلاف، صيف وشتا، ما حدش بيقول بالذات من بعد الصفقة. يعني من ساعه ما الرئيس عبد الفتاح السيسي طلع هو الشيخ محمد بن زايد. إمم. شركه مدن وضحت الماستر بلان هتبقى عامله إمم. ازاي بتاعه المشروع. فبقى الموضوع خلاص دخل في الجد يعني. يعني فهو ده موضوع، يعني أنت تتوقع كده إن العاصمة ترجع لها تاني والّا لسه قدامنا شوية هترجع تاني بس لما يبقى فيه انشاءات قويه جدا جدا. هي اتبنت كلها بس لا في فرق ما بين المشروعات الخاصه بالدوله إمم. والمشروعات الخاصه بالقطاع الخاص. انا بتكلم على القطاع الخاص. الدوله دوله داخله بتضخ مليارات ما بين ابراج صينيه، ما بين مشاريع اللي هي الخاصه بهيئه المجتمعات، ما بين الوزارات، ما بين المسجد مصر، ما بين النهر الاخضر، البنيه التحتيه والمرافق. دي دوله. انا بتكلم دايما على القطاع الخاص. أمال أنت ليه بتقول إن العقار ممكن يخسر؟ العقار ممكن يخسر ويخسر ويخسر كمان. إزاي بقى؟
لا يعني ده اول حد هقول لك على حاجة. دايما كل لما نبيع البيعه يقول لك العقار ما بيخسرش. لا يخسر. قول انا سامع. اشتريت في شركه مم. وخدت مكتب مثلا مساحته ما تزيدش عن يعني 40 متر مثلا، ماشي. بعد نسبه التحميل بقى كام؟ 15 او لا. 10. هنشيل من 40، يعني هنتكلم في رينج مثلا هيبقى 25 متر. مم. واشتريت المكتب، الشركه قالت لي في ضمه يحصل وهيحصل ويحصل. حلو. ده انت بتتكلم عن تجربه حدثت والشركه ما بنتش. بعد ده كله. والشركه ما كانتش عامله حسابها ان ممكن يحصل تغير في سعر العمله، فاسعار ما الحديد والاسمنت والتشطيبات هتزيد، مم. فالمطور مش هيعرف يبني. مم. فانا اشتريت في شركه ملهاش سابقه اعمال، طبعا. او شركه مش معروفه، مم. او شركه انا عشان هي في ميزانيتي. ودي يعني مشكله كبيره جدا بحسها في العميل، ان ممكن يكون الاستثمار بتاع العميل ب 2 مليون ولقى حاجه ب 2 مليون بس هي مش حلوه وايه، وتلاقيه قام راح جاي. لها. لا. ما هو ده بقى دور البروكر اللي انت كنت بتشتكي منهم ان هم لسه جداد على السوق او بقوا 4 مليون او الكلام ده. لا انا ان بقول للعميل خلي فلوسك معاك، روح اشتري ذهب او اعمل اي بيزنس خاص بيك. مم. ان شاء الله يعني لو هتتاجر في اي حاجه، اي حاجه، بس ابعد عن ان انت تشتري عقار ب 2 مليون مفيش منه فايده. يعني لو انت يا محمد مكان العميل هتشتري المكتب ده، هو محمد بيفهم في العقار يعني على الاقل عنده الخبره. ما طب هو انا اكيد عامل مش هياخد. فيديو كامل على اليوتيوب بقول للعميل فيه مضمونه ان العميل لازم يذاكر الشهر او الشهرين او الثلاثه اللي هيشتري فيهم عقار. مم. لازم يذاكر، يعتبر نفسه ان هو دخل في مهنه جديده. مم. ودايما اقول للعميل خليك شريك معايا الفتره دي. عايز تعرف السوق هقول لك السوق، عايز تعرف اي لونش جديد موجود في السوق هقول لك، مين سابقه اعمال كل مطور هقول لك، العقد بتاع اللي انا همضي عليه هل في شروط ان انا مثلا في اعاده البيع لازم اكون دافع 50% او ادفع للمطور 5% من سعر الوحده، ولا هيقول لي مثلا هتعمل اعاده بيع بعد ما تسد تكامل ثمن الوحده، ولا ايه بالظبط. ده في عملاء اشترت بغرض الريسيل وهو اصلا ما بصش على بند التنازل في العقد، فدي كارثه لوحدها. خلينا نرجع شويه للسيلز كده نرجع يا حبايبك. باشا. السيلز بقى ازاي يقرر ان هو يمشي مثلا من شركتك ويروح شركه تاني؟ لو لقى ان الشركه ما بتضيفلهوش وان هو مش شايف، يعني انا على طول ببقى عامل هايرنج طول السنه، مم. بفوجئ ان في سيلز مثلا انا بقعد معاه، مش موضوع ان هو بيبقى مثلا امتحان بيتعمل او كده، بقعد ادردش معاه، 1 بفوجئ تو ان هو 1. يعني ممكن مثلا الاقيه شاطر جدا في الساحل والتجمع وسايب مستقبل سيتي والعاصمه، او سايب الاداري والتجاري والطبي والفندقي في التجمع الخامس كله. مم. فاقول له طب ايه السبب؟ يقول لي اصل الشركه اللي انا خارج منها كان التوجه بتاعها في الماركتينج هو ده. مم. فدايما اقول لكل سيلز خليك دايما كارفور، انت عايز تبقى كونسلتنت، والسوق الفتره اللي جايه هيدي للكونسلتنت مش هيدي للبروكر اللي بغرض الكوميشن. يعني دايما العميل النهارده، بس دايما العميل لما بيحس كده اصلا بيبقى بيسمع من السيلز وبعد كده بيروح الشركه المالكه. هو ازاي هيسيطر عليه؟ لا لو العميل حس ان انا عملت معاه مجهود وان انا ليا دور وحاسس ان اسلام او غيري مشي معاه طريق ووضح له هيمشي معاه. لو راح للمطور على طول يبقى مش رزقك، ايه مش اكتر هتحاسب برضو العميل برضو، ايه مش اكتر هتعرف تحكمها يعني. ايه اكتر المشاريع اللي انت شايفها يعني عامله بومينج، بتعمل مبيعات كويسه، الكوميتمنت بتاعها مع العملاء، الالتزام مع البروكر، في كده كام مجموعه شركات كده انت شايفهم والله لا دول كويسين، دول فعلا بيعاملوا البروكر فاني كويس؟ ديستنيشن اختار. اديني كل واحده في كل ديستنيشن. اظن ده سؤال سهل يعني. مع اسلام عموما ممكن يعني يكون هو يعني مثلا. في الساحل في اكتر من مشروع. اديني 2. في الساحل في عندك مثلا، في عندك المراسم، في عندك تطوير مصر، في عندك هايد بارك، مم. في عندك ازهى من مم. الشركات الكويسه جدا. مم.
لا في شركات كتير تجمع في التجمع. في السكني ولا في الاداري؟ سكني. في السكني في عندك سكاي ابو ظبي، في شركه حلوه جدا. بس ما عندهمش منتجات. بالم هيلز. ما عندهمش. لا انا عايز مشاريع بالم هيلز، مشاريع نيو يكون كايرو. فيها انفنتوري تقدر بالم تشتغل. هيلز، نيو كايرو، بس خلاص ما لا عادش لا في بس دلوقتي بالم برضه. هيلز وحشه جدا مع البروكر. بالم هيلز لا لا انت انا ليا تجارب معاهم زي الزفت. حلو. بالم هيلز ده هي وحسن علام وستيل ودره، هم دول نفس المشاكل بتاع كل مره، اللي هو هيجي يوقفك على الباب ياخد عميلك يسكنه، وفي الاخر يا خدت كوميشن يا ما خدتش، لا يا بتاعك يا مش بتاعك. هي ما برضه بتحصلش معاك؟ لا. ليه بقى؟ اشمعنى؟ ما انت كده قول لي ليه، قول لي التريكس اند تريكس. هتحصل قولها معايا. للسوق مش ليا انا. هتحصل بس معايا. كلهم كانوا بيشتموا على سوسايتي واكيد انت كنت شايفه. بص اللي حصل في مشروع بالم هيلز اللي في الساحل الشمالي ده شيء. اولا هو المطور ما قالش للعميل حول لي 50,000 جنيه او حول لي 100,000 جنيه ونعمل اي او اي. يعني هي الشركه قالت انا نزلت مشروع هاسيندا ووترز، وبعد يومين او 3 ايام هسكن. فاللي معاه عميل يبعت الفيسبوك بتاعه ويبعت اوراقه عشان نشوف السلكشن. طب في كام عميل بعت؟ والمطور يعني هو هيطرح قد ايه؟ بص انا اقدر اقول ان الضعف 20 مرة هو اللي قدم من الانفنتوري اللي هيقدمها المطور. يبقى بالتالي في شركات كتير هتتظلم وفي بروكرز كتير ليه انت ما هتتظلم. اتظلمتش؟ لا انا اتظلمت. ما انت عادي بتقول ما جدا. اتظلمتش اهو. لا انا اقصد ان في ناس كتير هتتظلم. رجعت في كلامك لا، على فكره، ما هيعيدوا رجعتش. الفيديو عادي يعني. لا خالص. لا هقول لك عادي. على انا حاجة. ماسك عليك تصوير، خالص ماسك والله. عليك لا. فيديوهات. يا باشا احنا لما نكون عاملين اكتر من 20 استمارة ويتسكن لنا 5 أو 6 هنجيب الفار. ايه بيقول لك هنجيب الفار. نجيب الفار هيراجعوا عادي. اتمسك عليك على فكره اكتر مستندات من 5 أو 6 استمارات من 20 استمارة انا متقبل، لان انا شايف ان انا شايف. بس بيحصل تسكين احسن يعني انا هو مصر اكتر حاجة انا بطلبها ونفسي فيها، بلاش المطور يعمل نقطة ان انا مثلا عملت مثلا 2000 استمارة او 3000 استمارة وهفتح 500 وحدة. مم. فيعني نفسي ان يعني ان المطور يحس بشركة التسويق ويحس بالعميل، وفي نفس الوقت ما يرفعش السعر على العميل يوم اللونش. انت خدت منه 50,000 او 100,000 بناء على اسعار معينة. ما ينفعش برضو ان انا هفتح مثلا 200 وحدة ويجي مثلا المطور ياخد على ال 200 وحدة 2000 استمارة. ما هو ده مش منطقي يعني. وده احنا شفناه الفترة الأخيرة بصراحة. مين مسك الأعلى في العقارات؟ مثلي الأعلى في العقارات. مثلي الأعلى في العقارات. اديك اختيارات. طيب ادي اختيارات. قول انت، انا اديك اختيارات بعدها. لا قول انت. محمد منير. يعني طلعت مصطفى، ياسين منصور، ولا في حد تاني انت ممكن يكون انت تقصد في العقارات ولا في البروكريج؟ بروكريج. اي حد جه في دماغك اول ما سالتك السؤال. ياسين منصور. يعني ليه سبب معين ولا انت بتشوف؟ ما شفتش ليهم متضرري بالم هيلز. ما شفتش ان الشركه يعني انا اعاده البيع عندهم سهله جدا جدا. انت من سكان ايه اصلا؟ انا من سكان هنا. انا هنا في التجمع. بالم هيلز او حاجه انا اكون بتقول كده. انا عندي عندهم اوريدي اصلا والله. عشان بس مش لا والله خالص خالص يا محمد. ليك سبب اصلا بجد يا محمد. والله انت والله انا متسهل انت. ماشي. عدت عليك لحظه كده قلت كفايه عقارات بقى خالص؟ لا ده بالعكس. طب لو هنختار حته ارض الاسلام الشاعر يعملها مشروع، تختار فين؟ اختار فين قطعه ارض تعملها مشروع؟ اختار شارع 90. ما فيهوش ارض، اختار حته ارض تانية غير شارع 90. اختار على الدائري الاوسطي. لان الدائري الاوسطي زي ما حصل في دائري المعادي من 10 سنين نفس التجربه هتتكرر على الدائري الاوسطي. هتسمي المشروع ايه؟ هسمي المشروع ايه؟ تعمله كوميرشال، ريزيدنشال، عماير، ستاند الونز؟ يعني لا احلم كده. لا هعمل حاجه مش موجوده في السوق كله. إيه لازم ولازم يعني ان شاء الله. هتعمل ايه يعني؟ لو هلف العالم قول لي ايه كله. اللي مش موجود في السوق؟ ايه؟ قول لي ايه اللي مش موجود في السوق ممكن تعمله؟ مش هكسب كتير. انت قصدك المطورين يعني واكلينها ولع. انت خبطت مفيش حد في هكسب قليل. بس انت برضو كده هتعمل زي المطورين بتوع العاصمه. ايه هي؟ هم كسبوش قليل ولا كسبوا اصلا، وكانوا بيبيعوا بسعر عالي جدا وكان عندهم سوق تسعير. لا في بلان.
مم. في بلان وفي خطه بيعيه، وفي هبيع المرحله دي بكام والمرحله دي بكام، كلمني شويه وتبقى عن ماشيه محمود مع الحسيني جدول وبيتر بقى عشان نهدي اللعب الانشاء. شويه. محمود وبيتر. مم. محمود الحسيني وبيتر من الناس طبعا الغاليين عندي كلهم كلمه جدا، في هم من الغاليين عندي وهم عارفين كده ومجتهدين نفس الطبع بتاعي بالظبط، بيشتغلوا عدد ساعات يعني كتير جدا، ودايما ما بيقاسوش، ودايما عندهم حلم وهدف وطموح، وبيحاولوا دايما ان هم يمشوا في اكتر من اتجاه. فبصراحة يعني من اقرب الناس ليا هم الاثنين بصراحة. نعمل لهم منشن ان شاء الله. يا باشا. طيب احنا عايزين اسلام شايف السوق العقاري دلوقتي ازاي؟ السوق العقاري دلوقتي ماشي ازاي؟ العميل النهارده عايز يكسب، مم. والعميل حاسس ان في ظل عدد كبير جدا من المشروعات السعر اللي هو هيشتري بيه خايف، وحاسس ان هو مش عارف يكسب. فلازم اقول للعميل ان فكرة اعادة البيع او الريسيل، فانا داخل عشان اشتري واعمل اعادة بيع بعد 6 شهور او سنة، بقول لك لا، تخشش المشوار ده. فنصيحتي النهارده للعميل اللي بيشتري، اشتري من وسع. يعني ايه اشتري من وسع؟ يعني يبقى معاك من 60 ل 70، من 50% ل 70% من ثمن العقار اللي انت بتشتريه، عشان ما تتعثرش. انا ليه يا اسلام انت ما فكرتش تاخد فرنشايز من اي شركه، الشركات الكبار دي؟ لا، انا شايف ان احنا نقدر ان احنا نعمل فرنشايز زي الشركات دي ان شاء الله، ده في يناير 2025 ده خبر حصري ان شاء الله. يلا ربنا يوفقك. طيب خلينا نقول شويه نصايح كده للناس اللي لسه داخله بروكر او سيلز جداد، يعني اقول لهم مثلا يتعب، ذاكر كل الديستنيشن، ما تكتفيش بمنطقه واحده حتى لو الشركه عامله كامبين على المنطقه دي بس، لان العميل اللي بيشتري في العاصمه لو وقع مع كونسلتنت شاطر جدا ممكن يبيع له راس الحكمه، والعميل يقتنع براس الحكمه. مش صح؟ صح. طب ازاي بقى انا يعني ازاي انا في الزوم ميتنج هبيع له راس الحكمه وانا مش حاطط نفسي غير في العاصمه عشان في شارع بيدوا 90. انسنتيف وعشان بيدوا كوميشن؟ لا. او في شارع 90 عشان نقطه التشغيل اسرع. ممكن تخلي شركتك البروكر اللي هتعمل فرنشايز دي تتغير ازاي، وايه الفكره المتغيره اللي ممكن تعملها في السوق تجراب هو attention؟ يعني ان شاء الله باذن الله اللي هيبقى موجود في الشركه دي ان انا هغير شكل التسويق العقاري بشكل كبير على قد ما اقدر. م. مش هتبقى الموضوع ان هو انا عايز ابيع للعميل فبحلق عليه عشان خاطر يجي كوميشن منه، لا، ده هيبقى العميل هو اللي بيدور على الشركه عشان عارف ان كل اللي شغالين فيها كونسلتنت. هي الشغلانه الفتره اللي جايه هتدي اكتر للي شغال بفكر الكونسلتنت. زي ما بتروح مثلا كده عندنا في مصر اشهر دكاتره المخ والاعصاب، هتلاقي 10 وهتلاقي في عدد كبير جدا معروفين، فهتلاقي ال10 دايما هتلاقيهم عندهم اللي مش موجود عند الباقي. فهتلاقي مثلا المريض بيروح لهم عشان يبقى عايز يعرف التشخيص بتاعه ايه بالظبط. كان في بوست كده من فتره قريته ان هيفضل كل شركات البروكر اللي في مصر هتنتهي وهيفضل 4 شركات بس. شفتوا البوست ده قبل كده ولا 5 شركات بس؟ ما شفتوش؟ طب انت ايه تعليقك على البوست ده؟ بص، انا ما بركزش قوي في الحاجات دي، لكن انا اللي بركز فيه دايما هي كراستي، ان انا كل يوم عندي حاجه لازم اعملها، لازم انجزها في يومي، عندي شغل مطلوب مني. ساعات لو في لحظه جات لك ان انت تعبان ماشي، ممكن يعني انك تريح عادي في الطريق عادي جدا وتكمل تاني، لكن مش تريح فبتاع ده تقف. والرزق دايما على رب العباد يعني على دايما. ربنا ان شاء الله. فما فيش اي على شخص الله ان شاء الله. بيسعى صح على الله ان شاء الله، وبيجتهد وبيسعى صح. في فرق ما بين السعي والسعي صح. ايه رايك في البرنامج؟ البرنامج بتاعك حلو جدا بجد والله. انك تجيب ناس وتبتدي تسالهم وتاخد ارائهم، بس عايزك تركز على ناس جامده. انت اهو. يا حبيبي شكلك الله منك يخليك، انت والله. اجمد واحد يا والله احنا يا محمد يعني والله. احنا بنشوف مين الناس اللي ممكن نجيبها نستفيد منها، مش شرط يبقى جامد، لان احيانا هو الجامدين جامد بالاستفاده مش احيانا جامد بالشخص. الجامدين ما بيرضوش. يعني الجامد ممكن ما بيرضاش ليه؟ لان هو عنده هيفي كونتنت، مش هيبقى للباير بيرسونا اللي احنا بنتارجته. انت راجل برضو ميديا وعارف ان انت بتعمل فيديوهات جامده جدا، بس دايما الهيفي كونتنت هو ما بيحبش يظهر قدام كاميرا غير مع
لتارجت اودينس معينين، ممكن هو لما يظهر بشكل معين ممكن احنا نوصل له في يوم من الايام. بس انا الناس الجامده ممكن يكون واحد اصلا بالنسبه لك مش جامد فهو جامد لحد تاني. طبعا بالنسبه لي انا جامد وهو بالنسبه لك عادي، صح. فهو الجامد ده مش مقياس ان لا انا انا اجيبهم في اقصد ان هو البرنامج. يبقى يعني يبقى فعلا مفيد. ونفسي ان البرنامج يبقى الناس بتحب تسمعه على عايز- طول، عايز اقول لك على حاجه يا مش إسلام. مش يبقى في حاله من الملل بس. عايز دي اقول لك أهم. على حاجه مهمه جدا، ان احنا البودكاست ده معمول عشان حاجه معينه جدا، ذكر فان الذكرى تنفع بس. فمش مهم الملل، او المهم ان الحاله دي انا في الاول في الاخر بنقل رساله. مفيش حد ناجح قعد مكانك وما قالش الكلام اللي انت قلته، عشان كده انت من صفات الناجحين. فانا بقول لك في الاول في الاخر ان هو اي حد هيجي يقعد هو ناجح هو هيقول نفس الكلام. احنا بنكرر بس. انت لو بتتابع رول موديل هتلاقيه بيقول نفس الكلام اللي انت بتقوله دلوقتي ده. يعني لو متابع حد يعني مثلا اي رول موديل بالنسبه لك انت شايفه ان هو جامد جدا، هو مش هيقول غير نفس الكلام اللي انت بتقوله ده، ان هو كوميتمنت، مركز في كراسته ومش مركز في مقارنه مع حد. كل الكلام اللي انا استفدته منك واكيد المشاهدين استفادوه منك هو كلام جامد جدا. في لحظات يعني يعتبر. تيجي عليا والله العظيم ببقى حاسس اللي هو انت ايه، طب انا عمال اعمل مجهود كبير والدنيا ممكن تكون واقفه معايا، طب اعمل ايه؟ تعمل ايه بقى؟ بمشي دايما عكس التيار، او اشوف ايه الحاجه اللي انا مقصر فيها واحاول ان انا يعني اسدها على طول. وفي نفس الوقت يعني مفيش قدامنا غير ان الواحد يبقى دايما علاقته بربنا. لو في اي حاجه انت بتعملها في الخفا محدش يعرفها دي استمر عليها. النفس اللوامه هي دي اللي بتطورك يا اسلام دايما، وهي دي اللي بتحطك في البوزيشن ده وهتحطك قدام. ان انت دايما بتبقى عايز الاحسن، دايما حاسس ان انت لسه ما عملتش حاجه. فانا بقول لك ان انت يو هاف جو اب. هتلاقي برضو عندك يعني اوقات برضو بتجيلك. احنا برضو شباب. لا يا عم انت الكلام واضح انت اكبر وصريح مني يا عم. لا لا لا. لا لا شباب لا انا لا. اقصد ايه؟ شباب ايه انا بس؟ اقصد يعني شباب. فانت ممكن تكون على السوشيال ميديا فبتجيلك ساعات حاجات مغريات ان انت تمشي في سكه فهتخليك تطلع من الطريق اللي انت مركز فيه. دي اخطر حاجه في الشغلانه بتاعتنا. لا لا انت جامد ومبسوط جدا باللقاء. مفيش اي سؤال طبعا اساله لك. الموضوع في الاول في الاخر هو انا استفدت جدا، مبسوط جدا ان اعرفك، ومبسوط جدا ان انت جيت معانا. والله الشرف ليا. الحلقه والوقت خلص، فانا سعيد جدا. الحلقه طلعت جامده بالجمال ده. شكرا يا اسلام. حبيبي يا محمد. ستوب جيت. ستيب إليت. ستيب إليت. عادي كده بقى من الأول. نخش نعمل لقطة في المجال ده سهلة، مش حكاية مش رواية. تعبنا زميلي بس لسه مش كفاية، صعب توصل بس اللقطة في مستوايا. وانت لفستك من البداية، احنا المجال مجالنا تشوفنا بس حتى في المجلة واجهة وعارفين مقامنا، عاملين حساب مجالنا. مش فاضيلك للكلام ده ومش بطيئك مش بجاملك، فكك من املنا بكرة لا مفيش مكالمة. ويت معايا بالك ديل على الويت، عندي ديل كويس لو مكانك اشتريت. كفاية زهقت منكم رفضت الفكرة انا مليت. يا عم اسمعني واهدى قولي بس الفكرة ايه؟ الفكرة بس في الفكرة، انت بتسمعنا فبتدفع، معاك فلوس مستثمرة عليك ديونة تسددها، ترمي اساس تسددها، مدرسة جديدة اسسها، الثقة فن بفرسها، الشغل سهل استحوذها.